صباح الخير عليكم ولا مساء الخير عليكم، واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما تفرجوا في الفيديو تاع نهار اليوم. مرحبا بالناس الجدد اللي دخلوا معايا، نقول لكم نورتوني وشرفتوني. والناس القدامى نقول لكم داركم مرحبا بكم في كل وقت. واللي اول مره تشوف قناتي نقولها ما تنسايش تشتركي في القناه وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد بحول الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم 6 مشروبات لتقويه المناعه، عن تجربه احكي يا البنات. تعبت جدا، وهادو هما المشروبات اللي فادتني، ووقفت ونضت لداري وبناتي، فقلت نفيدكم بيهم. على بالي باللي ناس بزاف راهي متضرة من الحكاية هذه، الكحة، سعلة، ضيق التنفس والمفاصل كامل يوجعوا. فخليكم معايا ونشوفوا مع بعضنا المشروبات هذه. أول مشروب راح نعملوه معنا مع بعضنا يا البنات، عندنا لهنا الليمون على بالكم باللي عنده فايدة كبيرة، مليان بالفيتامين سي، وتاني مضاد للأكسدة، وتاني يحسن من نظام المناعي. فخلينا نستغلوه في المشروبات تاعنا. وعندنا لهنا العسل، عندي لهنا عسل البرسيم، وانتم شوفوا أي عسل يكون من النوعية المليحة. عسل تاني عنده فايدته يعزز من جهاز المناعة ويحارب الأرق، وتاني مليح للسعال ومليح للحلق، ويعطينا طاقة طبيعية. لهنا أنا عندي البنات الليمون 3 حبات. نتوما إذا الليمونة تاعكم كبيرة استخدموا ليمونة فقط. أول حاجة يا البنات كي تنوضوا الصباح كلوا أول حاجة العسل على الريق قبل ما تشربوا حليبكم، ولا قبل ما تفطروا. بعدها وليو أفطروا، ومن بعد وليو أعملوا هذا الليمون بالعسل. الصراحة كنت تعبانة بزاف، وهاد المشروبات اللي راح تشوفوا معايا هما اللي فادوني، وهما اللي نوضوني لبناتي ولداري. فقلت نفيدكم بها. بزاف ناس راهي تشكي من المفاصل، يوجعوا الحلق تاعها، حتى من الصوت ساعات يروح الصوت، السخانة، الراس يوجع. هادو كامل الأعراض يا البنات أنا مريت بهم، والحمد لله الحمد لله فترة وجازت. شوفوا البنات لهنا حطيت الماء سخون يغلي، وحطيت ملعقة من العسل. نحاولوا فقط نذوبوا هذيك العسل تاعنا في الماء سخون. ما نكتروش العسل تاني، ملعقة واحدة كفاية. لهنا ندوب فقط هذا العسل تاعي. بعدها مباشرة نوليو ننزلو بالليمون تاعنا اللي عصرناه مع بعضنا. هذه هي البنات، وهذا أول مشروب عملناه. دركا نوليو نروحو لتاني مشروب اللي هو مشروب راح نعملو لهنا بالقرفة والزنجبيل. انا عندي لهنا اكياس اللي عندها فريش، ممكن تستخدم فريش القرفة والزنجبيل، تحطهم في الماء تغليهم، ومن بعد تولي تصفيهم وتشربهم عادي. القرفة تاني راهي عندها فوائد كبيرة بزاف. تاني هي مضادة للالتهاب، وتحمي من مشاكل الجهاز التنفسي، وتقوي لنا المناعة تاعنا. تاني الزنجبيل راهو يقلل من البلغم. نتوما على بالكم هذه الأعراض كامل هكا تحسوا أنه في بلغم، تحسوا أنه في الآلام في المفاصل تاعنا، فهذا الزنجبيل راح يسكن لنا هذاك الآلام والآلام العظام، ويعالج تاني الاحتقان والالتهابات تاع اللوزتين. فمشروب هايل الصراحة. حطيت لهنا البنات ما سخون، وحطيت فيها الكيس تاعي تاع القرفة والزنجبيل. دايما نحليو الحاجة تاعنا بالعسل بدل السكر، تفرق معنا الوصفة بزاف. دايما نحليو بحاجة طبيعية. نذوبوا هذا عفوا العسل تاعنا، ونشربوا هاد القرفة والزنجبيل مرة على مرة. نخدموا مرة على مرة نروحوا نشربوا هاد المشروبات الساخنة بزاف هايلة. هذا تاني مشروب عملناه مع بعضنا. ونروحوا لثالث مشروب.
اللي هو البنات اليانسون، حنا عندنا في الجزائر نقولوا له حبة حلاوة. اليانسون تاني اللي عندها حبيبات تاع اليانسون ممكن تغليها في الماء ومن بعد تولي تصفيها وتحط لها شوية عسل وتشربها. انا لهنا عندي هاد الاكياس فاستخدمتها هي. اليانسون تاني راهو مفيد جدا جدا جدا. أول حاجة يهدئ الأعصاب، يعني تحسّي كي تشربيه تحسّي بالراحة، و هداك السُّعال والمغص تاع كرشك وكل شي هذا يروح. يطرد لك تاني هداك البلغم، ويخفف من هاديك الكحة، ويحسّن من التنفس، وتاني يفتح الشهية. كيما شفتوا البنات لهنا حطيت الماء سخون وحطيت فيه الكيس تاعي تاع اليانسون، وحطيت ملعقة من العسل، نذوبوا فقط هذاك العسل تاعنا، ومن بعد نوليو نشربوا هذا المشروب المفيد جدا جدا جدا. حتى من أطفالنا الصغار ممكن يشربوا هذا اليانسون، مفيد جدا لهم الصراحة. وبعدها البنات نروحوا المشروب الرابع اللي هو القرنفل. القرنفل تاني راهو عنده فايدة كبيرة كبيرة. القرنفل يا البنات عنده يعتبر من المضادات الأكسدة، ويحسن من صحة الفم والأسنان، يقوي المناعة، ويحسن من صحة الجهاز الهضمي. فاستغلوه يا البنات. لهنا حطيت كاس، أما أنتما حطوه في القارورة اللي تشربوا منها أو في القرعة اللي تشربوا منها الماء. حطوا الماء وحطوا فيها حبيبات من القرنفل، وخليوها ليلة كاملة حتى هذاك القرنفل يطلق كامل. غطيوها وخليوها حتى القرنفل يطلق كامل. من بعد حتى اللون تاع الماء تحسوه انه تغير. بعدها وليو يشربوا منه عادي، بدل ما تشربوا الماء من الحنفية، لا اشربوا هذا الماء اللي بالقرنفل. بزاف بزاف هايل يا البنات، بزاف مفيد. ما تكسلوش كما يقولوها، عالجوا بالحاجات الطبيعية المفيدة فقط. لان انا قلت لكم اني خدمت بالكاس، نتوما حطوا في القرعة تاعكم. خلصنا من هذا الوصفة، نروحوا للوصفة أو المشروب الخامس. أنا لهنا عندي ماء عادي من الحنفية. تاني أنا حطيت لكم في كاس، نتوما حطوا في القرعة اللي تشربوا منها، وحطوا فيها شرائح من الليمون. اغسلوا هذيك الليمونة مليح مليح، قصوها إلى شرائح، خليوا هذيك الليمون فيها وشربوا منها. تاني مفيد جدا جدا. فقط بدل ما تشربوا الماء العادي اشربوا ماء بالليمون أو الماء بالقرنفل، مفيد جدا جدا فقط. نروحوا بعدها للمشروب الأخير اللي هو البرتقال. الصراحة بزاف بزاف البرتقال عنده فايدة كبيرة كبيرة، سواء هو أو المندرين، يعني اللي متوفر عندكم استخدموه. البرتقال تاني عنده يعالج من التهاب المفاصل، ويقوي جهاز المناعة، يقوي من في صحة شوفوا يعني يحافظ حتى صحة الجلد، وتاني يساعد على نمو السليم للأطفال تاعنا، ويحمينا من الالتهابات الفيروسية، ويحافظ على صحة العظام والأسنان. شوفوا هادو كامل يعني الفوائد بصفة عامة تاع البرتقال، فاستغلوه. راهو في السوق مليان. شربوه لولادكم سواء كعصير أو عادي خليوه ياكلوه بالشكل هذا. أنا لهنا مرة نعصره لهم، مرة نخلي لهم ياكلوه عادي. فقط مشروب هايل الصراحة. وما تشربوش تاني من الثلاجة يا البنات، حاولوا تتفاداو المشروبات اللي من الثلاجة تماما. كل شيء يكون يا إما سخن يا إما يكون على درجة حرارة الغرفة. هكا نكونوا خلصنا هذا المشروبات تاعنا. مشروب برتقال صحي جدا جدا، ويقوي لنا المناعة تاعنا.
وهادو البنات كل المشروبات اللي عملناهم مع بعضنا صراحة هما اللي فادوني، قلت نفيدكم بهم. مرة شربوا ليمون، مرة شربوا يعني في كل مرة اشربوا حاجة من الحاجات هذه. دايما الماء تاعكم يا اما تشربوه بالقرنفل يا اما بالليمون، صراحة بزاف هايل. أما البرتقال حاولوا تشربوه يا البنات الصباح على خاطر فيه فيتامين سي. ممكن ما ترقدوش، خليو دايما الحاجات السخنة في الآخر، يعني اليانسون مثلا خليوه آخر حاجة أشربوها ومن بعد وليو ارقدوا. ربي يجعل الشفاء لكل الناس يا ربي. إن شاء الله نكون فدتكم في الفيديو تاع نهار اليوم. تهلاو في بعضكم بزاف بزاف ومع السلامة.